اليوم أنا شايل تحفة أثرية وتاريخية بين إيدي. هذا السيف يلي أنا شايله هو سيف دمشقي عمره أكثر من 450 سنة، معروض اليوم هون في جناح وزارة الثقافة بمعرض دمشق الدولي. هذا السيف بعصره هو كان سلاح نوعي، يعني مثل اليوم نحن لما نحكي عن جيش معين يمتلك طائرة الاف 16 اللي هي سلاح نوعي، اليوم هذا السيف بعصره هو كان سلاح نوعي. بالدراسات الحديثة وفق ويكيبيديا اكتشفوا أنابيب كربونية بحجم النانو بتركيبة هذا السيف يلي لحد الآن ما توصلوا لطريقة صناعته، بالإضافة أنه للأسف انقرضت صناعة هذا السيف بالقرن 19، فحاليا ما في أي صانع جديد لهذا السيف. بيتميز السيف الدمشقي من حيث الشكل بالتموجات الجميلة يلي ظاهرة على النصل الموجود عليه، بالإضافة أنه يتميز بخفة الوزن والصلابة الشديدة. بهذا السيف أجدادنا قدروا يحرروا القدس بقيادة صلاح الدين الأيوبي، وقدروا أنهم يرجعوا يرفعوا راية الإسلام بالعالم.